صباح الخير، صباح النور، صباحكم ورد وفل وياسمين. شنو احوالكم؟ ان شاء الله يا رب الناس الكل في خير وصحة جيدة. كما كل اول فيديو نبدا بصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، الف صلاة لا تزيه. يلا حبوبات قلبي، حبيت نشارككم فيديو لليوم باش ان شاء الله يا ربي نتنشطوا ونتحفزوا وباش نبثوا لبعضنا الطاقة الإيجابية. فك علينا من هيك الطاقة السلبية كل طيشوها على جنب. خليونا ديما إيجابيات، ديما محبين للحياة، ديما نتفائلوا خير. وبالحق اللي يتفائل خير إن شاء الله ربي يبارك له راهو في كل شيء، وربي يعطيه من خيره. بالحق راهو ما فماش حاجة خير من التفاؤل بالخير. تفاءلوا خيرا تجدوه. يلا حبوباتي اللي أول مرة يشوف القناة يشجعني بانضمامه القناة الصغرونة والمتواضعة، وإن شاء الله يا رب نكون خفيف الظل عليكم الناس الكل. وهكايا البنات بدينا فيديونا بقهوة الصباح، وبالحق من أعز الفيديوهات اللي نحبهم راني اللي نبداهم معاكم من الصبحية، اللي نبداهم معاكم وأنا ونبارتاجي معاكم قهيوتي هكايا ونهاري الكل. راني بالحق نحس روحي كل énergie، نحس روحي فرحانة وأنا نشارككم في الفيديوهات اللي يبداو كيما هكا. إن شاء الله يا ربي بالحق ديما فرحانين يا ربي، وإن شاء الله يا ربي ديما ملمومين، والله لا تفرق حتى عائلة يا ربي. وإن شاء الله أيامنا كلها أفراح ومسرات، إن شاء الله ديارنا طعمها يا ربي كان الفرحة والسرور والزغاريت. اللهم آمين يا رب العالمين. هكايا تجمعنا البنات على قهوة الصبحية، وراني ما البنات الفيديوهات ماهوش باش يكونوا طويل برشا كما قلت لكم. ال stockage نتاع الفيديو راهو ماهوش باهي، معناها ما يهزليش فيديوهات كبار برشا. حتى كي باش نصور ونهبط لكم يكون الفيديوهات اقصار شوية، والا نقسم الفيديو على زوز فيديوهات. حسيلو البنات مشيت قلت خليني تعرفوا كي يبدا عندنا مناسبة في الدار وكل شيء، واحد هكايا لازم باش يمشي يشوف شنو ينقص وشنو يزيد. وكهو قلت خليني نمشي نشرب قهوتي معاهم ونتلمدوا مع بعضنا الناس الكل. اتلمدنا مع بعضنا الناس الكل، وما كملتش النت نهاري غاديك على خاطر حتى انا عندي ما نقضي وعندي ما نعمل ومازلت ما كملتش ركحت اموري. وقلت خليني نشوف شنو نجم نعمل معاهم، رغم انهم راهم نلقاهم بالحق كل شيء presque enfin juste لمسات اخيرة وكهو. معناها نقولوا احنا مسيقين قبل بنهار، خاسلين الزرابي، منظفين كل شيء، juste هكا هيك اللمسات تعرفوا اللي تبدا اخر لحظات هكا باش تزين كوسانات، باش تزين طاولة، باش حاجات كيما هكا. معناها فهمتوا كيفاش؟ déjà ما كملتش انا معاهم للاخر. خليت امي اللي هي في الكوجينه كانت تحضر وتطيب في الفطور وكل شيء، وخليت اختي هي اللي تكمل باش تكمل تمسح الدار وكل شيء. وخلينا البنات عندنا هيك المشايه والفيراندا وهيك الجنين البراني الكل. هكايا قلنا العشية نسيقوه في البرود، نسيقوه ونمسحوه ونكملوا هكايا اخر مسحان واخر هكايا تبخيره نخليوها للعشيه هكايا مع المغرب. فهمتوا كيفاش؟ باش تقعد ديما، باش تقعد الدار لاخر لحظة هي راكحه. قلت خليني نمشي ندخل هنا. دخلت للصاله كيما تشوفوا فيها البنات نظيفة، ما فيها حتى شيء، مسوقه قبل بنهار، غرفتها الكل مغسولين، معناها ما فيها حتى شيء، زربيتها نظيفة كل شيء. juste توكا عملت هكايا دوره فيها، ركحت هكا الطواول، نحيت هكا مسحت الطاولة نتاع مسحت l'argentière وركحت هيك الطاولة. تعرفوا كي تبدا عندنا مناسبة وتبدا عندنا هكايا لمه في الدار وكل شيء، واحد حد باللي ينقص معناها على روحه، باللي يحرك، باللي يدور، باللي يلمد، ديما يقعد مرتبك لاخر لحظة، معناها ديما لاخر لحظات، وتلقاه مازال يتبع في التراكن، مازال يتبع يمسح، مازال يزين، مازال فهمتوا كيفاش؟ هكا هو. رغم اني كما قلت لكم معناها ما قعدتش برشا، juste هكايا شوية وحتى انا روحت عندي ما نقضي، فهمتوا؟ باهي البنات، شنية المناسبة اللي عنا، وشنية التحضيرات اللي عنا، وشنو هما الفيديوهات اللي قلت لكم ان شاء الله باش تكون عنا فيديوهات هكايا نتاع تحضيرات المناسبة. المناسبة البنات هي اليوم مناسبة في دارنا، ان شاء الله ديما فرحانين يا ربي، ان شاء الله ديما زاهين. والمناسبة اللي هي عنا هكايا خطوبة. ان شاء الله يا ربي تمم الفرح على خير، وان شاء الله العقبة كل صبية، والعقبة الكل عازب. وان شاء الله يا ربي يهنيهم، وان شاء الله يا ربي يسعدهم، وان شاء الله يا ربي يحقق لهم اللي في بالهم. اللهم امين يا رب العالمين. هنا البنات تعدت باش نمسح la genitière، نعملها مسحه من برا. هكا هو البنات، كما قلت لكم هيك اللمسات الاخيرة هيك متاع اخر لحظه، معناها تبدا تدور تعمل في contrôle شنو هو اللي ناقص، شنو هو اللي زايد، رغم انها هذه راهو ماهيش اللمسات الاخيرة. déjà كما قلت لكم ان شاء الله هكا العشية مخر قبل ما يجيو هما كل شيء نكملوا نعملوا مسحه اخرى للدار، نكملوا نشوفوا هكا الكوسانات نزينوهم. دريتو كما قلت لكم هكا الارتباك هكا نتاع اخر لحظات راهو موجود في كل دار، صدقوني في كل دار موجود هكا الارتباك نتاع اخر لحظات. ان شاء الله يا ربي يهنيهم، ان شاء الله يا ربي يسعدهم، وان شاء الله يا ربي يعطيهم كل ما يتمناو. اللهم امين يا ربي العالمين. تعرفوا البنات والله العظيم قمت هكايا الصباح بكري ناشطة فرحانة زاهيه هكايا. قلت خليني نمشي نشرب قهوتي في دارنا، اكيد راهم قايمين بكري واكيد توا قاعدين يحضروا في قهوتهم، قلت خليني ما يفوتني حتى شيء. خليني نمشي نشرب قهوتي باش ما يفوتني حتى شيء، نشوف شنو هي التفاصيل الجديدة، شنو الاخبار الجديدة. وكيف كيف كان فما حويجه باش نعملها لهم خليني نعملها لهم. juste البنات كما قلت لكم هكا لمه خفيفة وكهو. نلقاهم محضرين كل شيء، قالوا لي اخر لحظة نكملوا هيك اللمسات الاخيرة معناها، اوكا déjà معربنين عليا. معربنين عليا، قالوا لي راك انت الليلة في الكوجينه باش تنظم لنا البلاتوات تزينهم باش تقدم. وكهو. اللازم لازم كما نقولوا. هنا البنات تعديت للصاله الصغيرة، هذه الصاله الصغيرة هذه اللي تكون فيها قعدتنا اليومية اللي ديما نقعدوا فيها معناها، كيف كيف باش هكايا نعمل فيها دوره وكهو البنات. déjà انا نعمل لكم في المونتاج توا من داري، روحت للدار. قلت سحدنا هكايا نلمد في الدار باش نخليها نظيفة معناها، باش كي نروح نلقاها نظيفة وكل شيء. قلت نعمل فيها في روتين خفيف وباش نحضر روحي، باش نحضر بنتي، باش نحضر لبسي، باش نرى شنو باش نلبس ان شاء الله. تو نهبط لكم البنات الفيديو نتاع تحضيراتي ان شاء الله في لبستي وتحضيرات بنتي وكل شيء، والتحضيرات اللي في دارنا. ما نعرفش البنات est-ce que الفيديو يهبط لكم ان شاء الله يا ربي الليلة والا نهبط لكم غدوه، والله ما زلت ما نعرفش. وقت ما نكون هكايا البنات يكون الفيديو كمل، ووقت ما نكون هكايا نعمل المونتاج ونكون فاضية شوية نهبط لكم الفيديو بقدره ربي ان شاء الله يا ربي. كل ما تدخل تتفرج على الفيديو تخرج منه فرحانة، ونقول ان شاء الله يا ربي العاقبة كل صبية، وان شاء الله يا ربي العاقبة الكل عازب. باهي البنات، قلت لكم انا راهو الفيديوهات ال période هذه هكايا باش تتبدل شوية، باش نقصوا شوية هكايا من الروتينات، رغم انها روتينات راهي البنات هيك روتينات يومية بالحق راهي ما تنقصش معناها. حتى كي ما نشارككمش انا فيديو فيه روتينات ولا فيها كوجينه ولا فيها اي حاجة، معناها راهي هيك هي روتيناتنا اليومية، حياتنا العادية اليومية المعيشية معناها. راه حتى اذا كان ما هبطش فيديو فيه كيما هكا راني déjà جالسة انا جالسة في داري، نعم نقوم بالروتينات هذيك وبالواجبات هذيا، ولكن حبيت هكا نغير شوية من الفيديوهات. قلت لكم كما قلت لكم عندنا تحضيرات المناسبة، هذه هي المناسبة اللي عندنا. اليوم ان شاء الله الفيديو هذايا والفيديو اللي بعده باش يكون التحضيرات هذه كلها في الدار، ولكن بعد المناسبة هذه ان شاء الله عنا كما نقولوا احنا الملاك، اللي هي تكون فيه الخطوبة الكبيرة معناها، اللي تلبس فيه العروسة الخاتم. ان شاء الله التحضير باش نشارككم ان شاء الله يا ربي التفاصيل الكل نتاع المشتريات نتاع الدبش ومتاع تحضيراتنا متاع، خاطر المناسبة ما هيش باش تكون في الدار، المناسبة باش تكون خارج الدار. وان شاء الله يا ربي يعجبوكم الفيديوهات، اللهم امين يا رب العالمين. هنا البنات تعديت ننظف في هيك الطاولة، خاطر بالحق كي قاعدين نحركوا هيك هيك النابيت وهيك اي حاجة معناها زايدة قلت تترمى فوق الطاولة، قلت خليني نحي منها هيك الكل شيء ونمسحها ونفرش لها nappe هكايا سميح عليها ونزينها بالمثرد نتاع الغلة. زينتها بال nappe هذايا، ال nappe صغير ما غطيتهاش بكلها خاطر هي بالحق مضخمه وزينتها في المنظر نتاعها، فهمتوا؟ وعملت لها مسحه وباش نزيد نجيب نزينها بالمفرد. تعرفوا كيما تراو في يدي الكرتونه، الماعون الجديد الكل تمد كيما اي دار تونسية عندها مناسبه، الكوبات جدد يتمدوا، الكيسان التاي جدد يتمدوا، الاصحان جدد تتمد، كل شيء جديد يتمد بالحق، يتمد بالحق والله بالحق محليها الفرحة في كل دار، سواء كان فرحه نجاح، سواء كان فرحه عرس، فرحه خطبه، فرحه طهور، اي فرحه، فرحه ولاده. بالحق احسن حاجة في الدار هي الفرحه، واحسن حاجة هي هما المناسبات وهما اعيادنا. حتى في اعيادنا وفي مناسباتنا تلقانا نجريو على الحاجة الجديده، على الحاجة السمحه، على الحاجة المضخمه. بالحق ان شاء الله ايامنا كلها زهو وطرب، وان شاء الله ايامنا كلها يا ربي هكايا كلها حلوة يا ربي، اللهم امين يا رب العالمين. هكايا حبوباتي وصلت بكم لاخر الفيديو، نقول لكم نحبكم برشا برشا برشا، ربي يخليكم من الناس الكل، واستناوني في فيديو جديد.